بوصل رسالة لليونان إنه طالعنا بقى من هالحل، لأني طقينا ما عاد بقى نتحمل حياتنا إنه ما أكلت هالأكل. حياتي ما بركت بخيمة أنا، سوريا براميل وكل شيء، ما بركت بخيمة أنا. جينا على أساس نرتاح هون، عم جابونا على قهوة. هون مستقبلنا وين؟ الله هدول الأطفال وين بروحوا؟ تفرجي، صرنا شهرين بلا حمام، عم فوت على الحمام بتفوتي بتتحممي بتصيري بتنطي من مي الباردة. صرنا شهرين بلا حمام. وين الإنسانية؟ وين راحت؟ بتمنى إنه تفتح الحدود ونخلص بقى من العيشة وبس. صار حلمي بس هيك. كلب يوناني ما بيرضى يعيش بخيمة. كلب يوناني. نحن ما لنا حيوانات، نحن إنسان. هدول ما لنا حيوانات، نحن كلياتنا إنسان. كلب من دول أوروبية يجي يبركون لحق ليموت.